ده ايه اللي تعمل كل ده تستاهلي؟ بعد الحب ده ايه اللي تدي حنان كده من غير حساب؟ نبوس التراب اللي ماشي عليه. بعد الحب ده ايه اللي تعمل كل سنة وانت طيبة. أنا بشتغل علشان أخاطر أربي أولادي وأعلم أولادي. والدهم متوفي ومحدش بيصرف عليهم، الله وأهل الخير بيساعدوني برضه يعني، والحمد لله على كل حال. يا ماما كل سنة وانت طيبة، احنا بنحبك قوي وعايزين نوري كل الأمهات إن يعني بصراحة أمهات مصر عظيمة قوي قوي بجد والله. كل سنة وهي طيبة ودايما إلى الأمان. كل سنة وانتم طيبين وخلوا بالكم من أولادكم وربهم كويس يطلعوا أبناء صالحين. كل سنة وانتم طيبين، وبشكر بنتي اللي هي اللي قدمت لي البرنامج وكده، و وكلكم متشكرين لكم كلكم. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري. يا عمري قلت لماما كل سنة وأنتي طيبة ولا لسه؟ قلت لها إيه؟ كل سنة طيبة. اللي قدر في الأداب في دمي وعايشني. كل سنة هم طيبين، كل الأمهات يا رب، وربنا يشفي كل الأطفال اللي هنا في المستشفى. كل سنة وانتم طيبين، ويا رب ما حد يشوف مرض السرطان في حتوابك يا رب.